مقيد على كل حد حر في حياته، اللي يشرب في الشارع قدام الناس، واللي يسوق كما يحب ويسكر الكياس، واللي يحكي بقوى صوته في الشارع وما يحترمش، واللي تخرج للشارع بتبش في الدار ما يتلبسش، واللي ولاو في السوشيال ميديا يحكيو في مواضيع ما عندهاش حتى إضافة، وهو ولاو يحلوا في اللايف الدجالة والعرافة، وعاملين برامج شنو برجك وكيفاش باش تعدي النهار، واللي يغني على المخدرات ولا قدوة للولاد الصغار، واللي يجيب إنسان يخدمه وما يخلصوش، واللي يغش في الميزان ويرقد مرتاح وما يهموش، واللي يخلي صاحبه يقوم من نفس الطاولة وبالكلام ما يخليلوش، واللي يخدم في إنسان خدمة خمسة من الناس وما يرحموش، واللي يحكم على إنسان شافه متعدي وما يعرفوش، واللي قبل ما يخالط إنسان يقولك ما ارتحتلوش، واللي يتعدى وما يكلمش، واللي فادت كل صباح وما يسلمش، واللي ديما مش عجبته الظروف، واللي ما يحمدش ربي وديما عايش على الخوف، واللي يبدا معرس وعينيه في الشارع على نساء اخرين، واللي تبدا معرسه وتغزر الراجل على اليسار وقت اللي راجلها قاعد على اليمين، واللي نهار الكل يحب يربح في القمار، واللي يخرج في التلفزة في برامج تعمل العار، حتى اللي ما يتحكاش ولا يتقال وقت اللي عارفين اللي تتفرج ولاد صغار، واللي ينشر في حكايات الناس وما يسترش، واللي ينطر تليفون ويجري ووراه ما يغزرش، واللي عادي على PC يدغر انسان بموس، واللي يسرق من عرفه في الفلوس، واللي عيط على والديه اللي كبروه، واللي تعارك على الورثة وما عادش يكلم خوه، واللي يروح نهار الكل يطايح وشارب، عايش في وهم وفي باله من المشاكل هارب، واللي عنده سنين بعيد على الصلاة في باله زعما الراحة في السهريات، واللي من قهوة لقهوة يحكي كان على البنات، واللي ما يهموش في فلوسه كان من الحرام جات. الناس الكل تغلط، اما رد بالك تكون من اللي حكيت لك عليهم الكل، رد بالك تغلط وقايد على كل حد حر في حياته.